والمرأة عنا لازم تكون لابسة غير هيك، لازم نتغطى كلياتنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. إن شاء الله يا رب ما تكون هالبنت من عيلتك كمان. أختي هي مو بنتنا، هي الكنة. أنا بالعادة ما بلبس هيك بنوب، بس كنت عم اشتغل برا. يلا أنا رايحة غيرهم فوراً. اتفضلي عدي.